سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. رحت لجوهرة الشرق الجزائري عنابة وحضرت خطوبة وليد خالي، ربي يحفظه ان شاء الله ويهنيه يا رب ويسعده، كملوا على خير. اما لا حبيت نعت لكم واش داو للعروسه واش حتصلنا العروسة، كلش top الله يبارك ما شاء الله عليهم. حبيت نفيدكم. اول حاجة واش داو للعروسه، داو هذا الفطير، طريقه التزيين تاعو ولا كيما نقولوه حنايا تريد الطاجين. وشوفوا الطريقة، حمص فلفل واللحم هكا مدورينو به الخضرة هكا معدنوس قارص الله يبارك. الشرط شوفوا كيفاش داروه، والخاتم. هذه هي كامل واش داو. بقات القشقشه ما صورتهاش، من بعد تشوفوها عند العروسة ان شاء الله. هذه هي هذا الفيديو. شوفوا كيفاش مداير هكا الفخذ تاع اللحم، وهذا العرجون تاع التمر شوف كيفاش زينوه cosmétique. الكوكا هذه canette وهاد المواد الغذائية شغل مايونيز cornichons champignons. المهم حطوا لها كلش في هذيك ال corbeille، بلا ما ننساو اللمة تاع الحباب، عمتو خالاتو نناه باباه مو ما شاء الله. فوتنا واحد الخطبة تهبل تهبل، وهادو وليدات خوالو تاني ما شاء الله عليهم. هنا les photos هادو تاع العائلة الله يبارك، زهوش طيح هايلة fête هايلة هايلة. بلا ما ننساو ناس عنابه الله يبارك، ناس الجود والكرم، ناس الكلمة الطيبة والوجه البشوش. والله الايامات اللي قعدت تمنيت ما اكثر، الله غالب الخدمة برك. رجعنا ان شاء الله العرس يا رب. كما راكم تشوفوا les photos راهم يوضحوا كلش. هذه الفاليز راهم حطوا فيها القش والحوايج اللي داوهم للعروسه، اللبسه اللي داوها لها. داروا لها thème كيما تاع العروسة. بعد شوفوا الله يبارك استقبلونا بآية الكرسي، شوفوا كيفاش مدايرينها، شوفوا الطابله كيفاه. هذه ام العريس ما شاء الله ونناه ربي يحفظهم ان شاء الله ويخليهم تاج فوق راسهم. هكا داروا لنا les salés، الحاجة اللي عجبتني top بزاف les salés حطوه لنا في les boîtes هكا مع les canettes تاع ال jus وجابوا لنا القهوة والحليب نقولوا مع الكاطو، حطوهم لنا في هذا الطاجين باه يقعد لنا souvenir. هادو هما les gâteaux اللي داروهم لنا. بوقاله تاني مع les gâteaux، داروا واحد les gâteaux يهبلوا يهبلوا. ال thème تاعها دارتو في ال bleu ciel، كلش داروه لها bleu ciel وال blanc. هيا داروا لها كلش هكا، حتى العريس خدموا لها ناس العريس خدموا لها كلش كيما هي كيما ال thème تاعها. هادو هما les gâteaux اللي دارت العروسة ما شاء الله، كلش بنين كلش في القمه. قلت لكم عجبتني هكا باش ما يحطوش السحونه ويهزوا ويعاودوا les services، وكاين اللي يكري كاين اللي ما عندوش. وزادوا من وراء هذه القهوة جابوا لنا الرفيس واللبن، شوفوا كيفاش حطوهم لنا. نفس الطاجين تاع الكاطو هو نفسه، هادو بيقعدوا لنا souvenir. والرفيس تاعهم يا يما يا يما يهبل يهبل. يعني جبت لكم غير الحاجة ال top. انا قلت لكم هذه la boîte شوفوا كيفاش خادمينها، ومن بعد كل واحد يهز الحبة تاعو تاع الحلوة. شوفوا الطريقة هذه تاني top، عجبتني بزاف وحبيتكم تستفادوا. الفيديو هذا حبيت نحطوه باش تديو فكرة. وهذه هي هذا البوكي تاع الورد، هذه العرجون تاع التمر، هذه ها هي القشقشه هنايا راني حكمتها لكم. شوفوا تاني كيفاش داروها في ال corbeille هذه، كيما قلت لكم ال blanc bleu ciel هذا هو ال thème اللي مشاو عليه. ما شاء الله كلش يهبل. même العروسة كلش. و la boîte هذه تاع الحلوة شوفوا الطريقة كيفاش خادمينها. حاجة هايلة هايلة، بساطة والذوق هايل عجبتني. الناس اللي عندهم مناسبات خطبات باش يهزوا ان شاء الله. جا كلش تحفة. كما قلت لكم عجبتني طريقه السحونه هكا باش ليه باه على الاقل نقعدوا مع العروسة والعريس هكا نتمتعوا معاهم. وهذه الطارطه ما شاء الله تاني ربي يكمل لهم ان شاء الله يا رب. ادعيوا لهم البنات والعقوبة ليكم نتوما تاني، ربي يهنيهم ان شاء الله ويفرحهم. هذه هي بلا ما نساو العيلة، باباه والوالد تاع الطفلة تاني هايلة، وهنا تاني la famille كامل. يا رب بارك لهم ويسهل لهم يا رب ويوفقهم ان شاء الله يا رب، والعقوبة للجميع. دمتم في رعاية الله وحفظه.